بونجور تو الموند. اليوم حنديرو ان ديسير تري ليجي يجي بزاف خفيف وجوسي يعجبكم. الوغ شوفوا معايا، هنا عندي لا كريم فريش. هنا درت لا كريم فريش هادي ماشي حلوه، ولا استعملتوا لا كريم فريش حلوه ما ديروش السكر. هنا حنزيد لها 25 غرام تاع السكر. هنا لو سكر سيمولا. هنا حنوجد لا كريم شانتيي. كي نخلط السكر مع لا كريم فريش تولي عندي كريم شانتيي. الوغ هنا عندي كريم فريش 100 غرام وعندي 25 غرام سكر سيمولا. هنا نوجدو غاناش شوكولا اولي، نديرو 100 غرام طون بور طون. ندير 100 غرام دو شوكولا اولي و 100 غرام دو كريم فريش. نسخن لا كريم فريش تاعي ولو شوكولا ديالي نديرو او بان ماري ونخلطو تولي عندي اون غاناش شوكولا نديرها في لابوش هادويا. هنا نبداو نهضروا على لا كريم باتيسيير. شوفوا هاد لا كريم باتيسيير ماشي اللي متعودين نديروها سوفون. هاد لا كريم باتيسيير استعملت هادي بودر دو كريم باتيسيير. الوغ هنايا شوفوا لا كريم باتيسيير كيفاش خدمتها. الوغ شوفوا هنايا لا كريم باتيسيير اللي حنوجدها معاكم. هنا لا كريم باتيسيير ماشي لا كريم باتيسيير اللي مورفين نديروها، لازم تشري لا بودر تاع لا كريم باتيسيير باش لو ديسير تاعكم يجيكم بنينه. هادي ناكدها لكم 250 غرام تاع الحليب، عندي 40 غرام سكر، عندي 30 غرام تاع لا بودر كريم باتيسيير. الوغ هذه هي درت منها 30 غرام. فوالا دوك هنا نحط بارد في بارد 4 لتر حليب، نحط لها 40 غرام سكر ونزيد لها 30 غرام تاع لا بودر تاع لا كريم باتيسيير. فوالا ونحطها فوق النار تكون متوسطه ونقعد نحرك حتى نشوف لا كريم باتيسيير تقادت. فوالا شوفوا معايا لا كريم باتيسيير كي تعقد نهويها شويه. دوك هكذا نديرها فيلم اليمونتير او كونتاكت ولازم تبرد لي بيان. كي تبرد لا كريم باتيسيير نوزنها ونحي منها 150 غرام. انا في لاغوسيت تاعي نسحق 150 غرام تاع لا كريم باتيسيير. فوالا دوك نديرها فيلم اليمونتير ونديرها فريجيدير باش تبرد لي ونكملوا لا سويت. فوالا وهنا نديرو 2 بو ديال ياغورت ناتور سكري. لو ديسير تاعنا لازم تستعملوا هاد الياغورت. قلنا 2 بو ياغورت ناتور سكري. فوالا دوك نبداو في لاغوسيت تاعنا. دوك هنا 100 غرام تاع لا كريم فريش نحط لها 25 غرام سكر ونطلعها بالباتور. قبل ما نخدم لا كريم شانتيي ديالي هنايا لا كريم باتيسيير كي تبرد شوفوا كيفاش تولي. شوفوا دوك هنا نضربها شويه بالباتور باش نردها ليسه. شوفوا هنا كيفاش تولي ليس او ميم طون تبريي. هذا هو لو برينسيپ، لازم تضربوها بالباتور. فوالا شوفوا دوك هنايا نطلع لا كريم شانتيي تاعي اللي قلنا 100 غرام تاع لا كريم فريش زدنا لها 25 غرام تاع السكر. انا نحبس الباتور باش تسمعوني. لا كريم فريش توجور تبداو بلا بروميير فيتاس ومن بعد تزيدوا لا فيتاس باش تطلع لكم مليحه. انا ما نطلعوهاش بيان فيرما، جوست باك نشوفها شدت روحها نحبسها. فوالا انا غير نشوفها شدت روحها خلاص. هنا نحط لا كريم شانتيي شويه مع الاول ونحرك. هنا لا كريم باتيسيير كي تخلطيها مع لا كريم شانتيي تولي عندك كريم دبلومات. فوالا نكمل كاع لا كريم شانتيي تاعي. ديجا هكذا تشوفوا لا كريم دبلومات تاعكم، شوفوا لا تيكستور تاعها تجي بزاف هايله. فوالا وهنا نزيدوها لي 2 بو ديال ياغورت قلنا ناتور سكري. انا شوفوا استعملوا هاد الياغورت. هاد الياغورت بزاف بنين، ما تقدروش ديروا ياغورت واحد اخر، لازم تتقيدوا بلي زانغريديون اللي نعطيهم لكم. فوالا وهنا نخلطوا. هاد لو ديسير اللي تري بون كي تسيوه تما كي تعرفوه.
فوالا انا كملنا لو ديسير تاعنا. شوفوا لا تكستور تاعو، شوفوا كيفاش يجي بزاف بنين وهايل. شوفوا لا تكستور فوالا. غاناش شوكولا اولي نديرها في لابوش هادوي. عندي لي فيغين. شوفوا تقدروا ديروا غير هاد لو ديسير، تستغناو على لا غاناش وشوكولا اولي. لا غاناش وشوكولا اولي انا اللي حبيت نزيدها. هاد لو ديسير وحده بنينه. الوغ دوك هكذا نعمر لي فيغين تاوعي وتقعدنا لا ديكوراسيون. دائما نقول لكم لا ديكوراسيون ترجع ليكم. الوغ دوك هكذا تشوفوني كي نعمر لي فيغين تاوعي ونديروا لا بتيت ديكوراسيون. ان شاء الله تكون عجبتكم لا روسيت اللي جبتها لكم اليوم. سي ان ديسير تري ليجي ويجي بنينه. اي كوم توجور نقول لكم ولا تحبوا جديد ديروا جام يجيكم جديد. على بروشان.